أكمل لها دينها وآتى الحكمة أهلها وتمم بمحمد مكارم الأخلاق كلها، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة نستظل بظلها ونحيا ونموت عليها ونلقى الله بها، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله دعا وكل نواحي الأرض مجدبة مغبرة فإذا الغبراء خضراء، أتى جموع الطغيان ففلها وليوث الأوثان فأذلها، وعقد الشرك فحلها ودواعي الفرقة فشلها وأحقاد القلوب فسلها، بشر الأمة وأنذرها ودلها وسقاها بوابل أخلاق القرآن وعلها وحداها لعلها تعض عليها ولعلها فإن حادت فواهل لها ومن لها، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه صلاة دائمة إلى يوم تضع كل ذات حمل حملها، جزاه الله عنا كل خير ولاقته المسرة والسلام، وأسكننا بصحبته جنانا تحية أهلها فيها السلام. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، ريحانة الأنوف الشم وخبيئة الجيب والكم، دليلنا الهادي في بهيم الدياجي، تاج الهامة حماة الدين باليراع واللسان والصمصامة، من أحسب أنهم أولئك الخضارمة، خضارمة شم الأنوف جهابذ، جحاجحة بيض الوجوه عنابس، بهاليل أقمار قداميس سمحوا، جسومهم للمكرمات فهارس، فلو بلغ المجد السماء لأصبحت أناملهم للفرقدين تلامس. يا مرحبا مرحبا يا مرحبا بكم، يا مرحبا ذات تبذير وإسراف، وإن تكن مرحبا إكثارها سرف، فليس إكثارها فيكم بإسراف. عليكم يا أحبتنا السلام، وأتحفكم برحمته السلام، وبوأكم مساكن طيبات تحية من تبوأها سلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كعرف الروض صافحه الندى، يزف إلى أهل المكارم والندى، ولا زال ما قام المؤذن للندى. حياكم الله وبياكم وأبقاكم عوامل رفع لهذه الأمة وأحياكم، وحي الحيا منكم وجوها إذا انجلت تعيد ضياء الصبح والليل عاكر، وجوها تجلت في سماوات رفعة كواكبها أخلاقكم والمآثر. يا رب حببنا إلى بعضنا فيك وجنبنا الريا والبطر، وكلنا النور الذي نهتدي بضوئه في مظلمات الحفر. معشر الإخوة، ليس يخفى أن عموم أمتنا لعهد قريب في شتات، أمة مطعونة في الظهر أقصى الطعنات، بعضها يحتمل الهم وجل في سبات، هدف لكل رام غرض لكل طاع، أحزانها عويل وبكاء وأفراحها تصدية ومكاء، اهتبل العدو غيبتها فنفض عيبتها وأهان شيبتها، ووقف لها بكل مرصد ليغتال قوتها التي تسود العالم بها، كل ذلك عبر وسائل خسيسة قذرة تدمر الأخلاق فتذرها أشلاء مفرقة، تبيع الدين بالدنيا ولا تلقى بذا بأسا، وقد دفنت شهامتها وقيل لأمها تعسى. يقوم عليها معتل مأجور مختل طرطور، على الخبث مأطور قن يستطيب الصن، يجري من الخبث على نسق ومن السفه في غسق، يملي وإبليس له وزير، إياه يسترئي ويستشير، لقيط لقطاء الغرب الأقصى خلاف آية فرعون مع موسى. فرعون التقط موسى عسى أن ينفعه أن يتخذه ولدا، فكان له عدوا وحزنا، أما هذا القن فالتقطه الغرب فكان عدوا لدينه وأهله وحزنا. يصلي لقبلته التي يصلي إليها، ويخطب على الدرجة التي خطب عليها، يقول لهم مستخذيا: اجعلوني سيدا أكن لكم عبدا، وأعينوني بقوة أجعل بين قومي وبين الفضيلة ردما وأوسعهم هدما. فرشحوه لتغريب وتفنيد، واستنشدوه سفيه النسج مضطربا مستغرب المتن مجهول الأسانيد، ولولا الشعير ما نهقت الحمير. فيا عزما وحزما وانطلاقا إلى نيل الوظائف والحطام، كذبان على سقط تداعى ترنم أو تغرد بالهيام، فزادوا الطين بالله والمريض علة،
وصوروا التافه خطيرا والجهام مطيرا، ويأتون المناكر في نشاط ويأتون الصلاة وهم كسالى، وما انتسبوا إلى الإسلام إلا لصون دمائهم ألا تسالى، فهم نعل الذي يعلوهم وعلى من دونهم فئران غابة. فأفرز هؤلاء لنا عبر وسائلهم جيلا في عمومه عليلا، يحدو من غير بعير ويسبح في غير غدير، ينام إذا حضر المكرمات وعند الدناءة يستنبه، لا يخطر لهم البذل للدين على بال ولا يدور بخيال، لا يكاد يحفظ أحدهم من كتاب الله إلا آتنا غداءنا ونقش خاتمه كلوا واشربوا هنيئا. ما عرض للمسلمين عائض إلا استنوق جملهم، وحكى صولة الأسد هرهم، ويسبح في غير غدير، ينام إذا حضر المكرمات وعند الدناءة يستنبه، لا يخطر لهم البذل للدين على بال ولا يدور بخيال، لا يكاد يحفظ أحدهم من كتاب الله إلا آتنا غداءنا ونقش خاتمه كلوا واشربوا هنيئا. ما عرض للمسلمين عائض إلا استنوق جملهم، وحكى صولة الأسد هرهم، واحتجوا بعدم استكمال ضرورياتهم. وسمعت من غث الكلام ورثه وقبيحه باللحن والإعراب من أمثال جحا أولى بلحم ثوره، وما يحتاجه المرء في بيته فحرام على مسجده، ضروبا بلحييه على عظم زوره، إذا القوم هشوا للفعال تقنعا، إذا ما مشى أو قال قولا تبلعا. جيلا مضطربا متأنثا واسترجلت فيه بعض النساء، فلهجن بالمساواة والتحرير بعقول أرق من قطمير، أوكلن البيوت للخادمات وهمن على وجوههن مطالبات بقيادة السيارة مرة وممارسة الرياضة في الأندية أخرى، وأن تكون الوالية والقاضية ثالثة، فتركت المطبخ والتنور وبدأت في حلقة الفراغ تدور، فإذا ما لسعتها الزنابير صاحت رفقا بالقوارير. وزاد الهم وأشجاه أن رجالهن أشباه، يسايرونهن ويجارون ويمسكون لهن الماعون، على حد قول ابن اللعبون، لم يعد للرجل قيمة مثله مثل البهيمة، متناقض فوضوي، تراه يصبح مصليا صائما ثم لا يجد حرجا في موالاة الكافرين ومصاحبة الفاسقين وأكل الربا والتحاكم لغير شرع الله بلا حياء. فإذا نصح رفع عقيرته، أنا لا أعمل شيئا يغضب الله، يرى نفسه ولي الله وهو أفرغ من قصب، وفي الحضيض من الحسب ضعيف السبب سيء المنقلب. ذهبت علامة رفعه وفقدت سلامة جمعه، ومالت عنده قواعد الملة وصار إلى جمع القلة وبالا على الأمة، له نحو الخنا أبواب عطف وبذل فيه تأكيد الصلات. عندها فرح الشامتون بها ونعاها النعاة على مسمع منا، وقال قائلنا كلا إنها مريضة مشفية، له نحو الخنا أبواب عطف وبذل فيه تأكيد الصلات. عندها فرح الشامتون بها ونعاها النعاة على مسمع منا، وقال قائلنا كلا إنها مريضة مشفية، فحقق الله أقوالنا وخيب أقوالهم وكذب فالهم وحل ما عقدوا وتبر ما شيدوا، فاندحروا وانجحروا ما هم إلا فارة في جحر ضب خرب. أشرقت رغم أنفهم شمس ربي، فهي أمة مرحومة محفوظة، لن يأخذ أعداؤها منها إلا كما يأخذ السيل من الصخرة الصماء، ترتد عنها الرياح الهوج خاشعة وينثني كل وعل وهو كالحمل. دوت صيحات الإصلاح صاخة في الآذان، فتطايرت الأثقال وانفصمت الأغلال، وانطلقت تميز الأذان من المكى والتصدية والهذيان، تصلح ما أفسد العدو من سمات، وتحيي ما أمات، وتميت ما أحيا، وتبني ما هدم، وتهدم ما بنى، ترفع الحدث وتدفع الخبث، وتؤدي الفرض والنفل، وتقضي الفائت، وتحيص الشق، وترتق الفتق، وتقول جاء الحق. لم يزل فيها عبير الوحي ما حاد عنه الشيخ أو زل الغلام. أمة الإسلام ما زال على نهجها السامي رجال لم يناموا، والليل ولى والظلام تبددا، والركب يمم للهدى، ركب طوى دربا على اسم الله والحادي حدا. ألا أيها الأغيار فلتتيقظوا، وينهض منكم قاطن إثر ضاعن، نثير دفين العز من كل كامن، على رغم خيشوم العدو المشاحن، ونسمو بأخلاق القرآن ونرتدي رداء من العلياء صافي المحاسن، نجدد رسم الدين بعد اندثاره، ونرفع من بنيانه المتطامن، ونرعى رياض العز من كل قارة
ونترك للبيقور مرعى الدواجن. وجاء الربيع وفجر بدا سخي الشعاع عميم الجدى، فكل على ضوئه زغردا إلى أخلاق القرآن في سيرة وشمائل من خلقه القرآن. فهي الشفاء لنا مما نكابده، وهي السبيل إلى جنات رضوان. يشربها القلب بكأس السمع فينتشي منها بغير خمر. إنها شمس ضاحية وسماء صافية ضاحية وروضة فوحاء زاهية، روضة فوحاء فردوسية تلد اللذات آنا بعد آن. أتراها من حمى الفردوس؟ كلا، هي فردوس بحضن الأرض ثاني. حبوت فيها وأبوت وعثرت فيها وكبوت، أقسمت بالله رب الجن والناس إني وإن قل حظي من تمثلها تبلى عظامي وما قلبي لها ناسي. فمن نفح إلى عرف وإيماض وإكليل مع رضاب سائغ طعمه لي كل وقت منه كأس دهاق. بالأمس والزرياب يبدو لنا من شرف يعلو جميع المراق، واليوم ذا الجادي يدنو لنا مثل أصيل الشمس في الائتلاق. من لم يكن ينعم في روضه فما له في شمم من خلاق. الجادي ما الجادي؟ الزعفران المنسوب إلى الجادية من أرض البلقاء جادي، فهو نبات أجل ونفحه لا يمل، كل الرياحين جند وهو الأمير الأجل. يقول العربي مشبها وجوه الأبطال في غداة الروع بالجادي، تخال جدية الأبطال فيها غداة الروع جاديا مدوفا. وجادي هذه الليلة يفوق كل جادي وعود هندي وعنبر وردي، حكى آسا ونسرينا وشيحا والرياحينا، تضوع في نواحينا لننشق منه ماشينا. إنه الجادي المدوف في صبر النبي الرؤوف في موردا. جادي يقول سبل المعالي في الأنام صعاب، إن رمتها مشيا فهن عقاب. فمن العزائم صغ جناحي جارح كيما تطير لها وأنت عقاب. جادي يقول يا أهل القرآن إن خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم القرآن، ومن تخلق بالقرآن مجده وأصبحت نفسه للناس قرآنا. جادي يقول بحر المآسي ما له شاطئ، وزورق الصبر طريق النجاح، والفجر آت وإن طال الدجى زمنا، والماء يرجى إذا ما اسودت السحب. جادي يقول الأخلاق الأخلاق يا أمة الأخلاق، هي القطران والأعداء جربا، وفي القطران للجربى شفاء. جادي يقول عار على أهل الحفائض إن رأوا روغ الثعالب يزدرين الضيغم، ومن يبغي في شمس النهار غميصة فذلك مغموص وما هو غامص. إنه شواظ ثائر وسهم عائر وعقاب كاسر على من يسخر بالشعائر والنبي الطاهر، من كل ثاغية راغية ناهقة عاوية ضابحة نابحة، من قاءت الأفواه منه بالبذي وكأنه بدم الحجامة يغتذي. تريد خفض الطهر يا ابن الخنا، اخسأ ألا أيها الجحش اللجيم، وأرغم أنفك يا أخطل، ودق خياشيمك الجندل. إنك في الطعن على الأمين لواهن الظهر سخين العين، معترض للحين بعد الحين. يا ضبع الخلوة خنزير الملا، وفي الملا طعامه ما في الخلا. ماذا عسى يكون عض نملة، وما يكون أيضا قرص قملة، ووزن بقة بأعلى النخلة. يا ابن الدهاليز وأبناء السكك، ويا ابن عج لا يجي زوجي يرك، وابن البغايا والفراش المشترك. لأرسلنها عليك 7 شدادا، وألسنة حدادا، ومددا ومدادا، وجيش بيان لا يدع تلادا ولا وهادا. ولا أبعث مني عليك عقاربا لداغة تعيا على الرقاء، وأرجمكم بحرفي كل عام كرجم الناس قبر أبي رغالي. وأرد أنف من ابتغانا مرغما، ما زلت في الحرب الهزبر الضيغما. وقد رمتكم علل اللكاعي فلم يعد لصرفكم من داعي. لتأطرن متنكم أسياف من ساعدي إني أنا خفاف. إن عدتم عدنا فكما أزلنا من ظالم إنا إذا لزلنا. أشفق على قوسك لا أراها، أحكمها العلج الذي براها. ما زدت بين الخلق عن نهاق، والصقر لا يخشى من اللقلاق. ما موقع الذباب من ذناب، لا تنجس الأنهار أذيال الكلاب. أنتم خشاش الأرض أما أحمد فهو السماء، فمن يطاول السماء. أين النباح وإن تكاثر أهله من نيل بدر قسما فوق السماء. فاخسأوا رغم أنفكم واسمعوها ولتموتوا بغيظكم يا شواني. لقد رفع الله ذكره ورفعنا لك، وأقسم الله بحياته لعمرك، وزكاه في نون وإنك. فمن يصد سنا شمس إذا طلعت، من يحجب البدر إن شق الدجى وبدا. والحق طود لا يحلحل ركنه، ومكابرات المبطلين
سوافي. لو رجم النجم جميع الورى لم يصل الرجم إلى النجم. هيهات فالشمس بعيد مسها، فليبق مع بنات وردان الخنا. هو الله كمل أوصافه وسماه بين الورى أحمدا، فما منقص فضله